ايه كمان يا دكتور سامي، في حاجه بقى خلي بالك بقى، هنا مكتوب ويز اتشيك بوكس. ايه بقى دي يعني ايه يعني؟ معلش مش فاهم دي يعني ايه يا دكتور سامي. معلش هو هيجيب لك هنا ايه؟ جاب لك اهو، جاب لك الشرح الموجود او ده الشرح بتاع البتاع دي يعني. هنا ده الم... ده ال... ده البرزنتيشن اللي انا رافعه، ده اللي الطالب هيشوفه، ده اللي الطالب هيشوفه وهيفهمه معايا في الدرس الاول. الله الله، بيدي لك معاينه في الايديت، بيدي لك معاينه كامله كامله على الشرايح اللي انت عاملها، وتقدر تعدل فيها وتعمل فيها وتغير فيها، بس ده مش وقته، ده مش مجالنا. انا عاوز داخل على حته الجيميفيكيشن بس. الله.